المتتبعين معنا في هذه القناة. اليوم غادي نقدم لكم واحد البيتي مونتاج صغيور، وهذا الدور ديالو. هذا البيتي مونتاج وهذا الحدود ديالو، انه تيتحكم في مصباح، تيتحكم بمحركات، تيتحكم في شيء، حيث انه تيرفع لا طونسيون ولا تينزلها، وبالتالي الا كان المصباح تتنقص الاضاءة ديالو او الاناره ديالو او تترتفع حسب اختيارات. اذا ما تيطلب شي مكونات كثيره. اذا كاين هنا عندنا بوتونسيومتر، اذا هذا هو المكون. اذا فيه واحد المكونات اللي هي صغيره، هي هادي دو ريزيستونس، عندنا الدياك وعندنا الترياك وعندنا هذا الكوندونساتور. هذا اضافي، هذا ممكن انه يدار ولا ما يدارش. اذا هذا لو ترياك، لو دياك، ريزيستونس وبوتونسيومتر اللي هو هذا ديال 400 كيلو. اذا شنو هو الدور ديالو؟ غادي نشوفوا المهمه اللي يمكن نقوم بها هذا البتي مونتاج هذا الصغير. اذا عندنا هنايا هو مصباح، حنا دايرين هنا هذا المصباح، تنزودو هذا المونتاج هذا بالكهرباء، وانا غادي نعاودو بالتفصيل. اذا هادو لي زونطري ديال 220 فولت، ونكونوا حذرين دائما. هنايا مجال ديال 220 فولت، وبالتالي يجب الاحتياط في الاقتراب من هذه البطاقة الصغيرة. إذا هذه لونطري وهذه السورتي اللي هو هذا المصباح. إذا ملي زودتهم بالكهرباء غادي تلاحظوا. إذا عندنا البوتونسيومتر واللي تنتحكموا فيه، تنزيدوا الإضاءة أو تنقصوها. غادي نلاحظوا أكثر ناحية المصابيح الأخرى. إذا هو تيزيد أو تينقص حسب الاختيار. هذا البوتونسيومتر اللي تيتحكم. إذا غادي نزيد، غادي نقص، أو غادي نزيد حتى توصل للأقصى ديالو. ممكن أنني ندير بوتونسيومتر هنايا ديال 500 كيلو، نقص من هذا، وبالتالي غادي نوصل حتى للصفر. إذا هنا اللي تلاحظوا هو اللومينيزيتي أنها تتنقص. الآن غادي نمشي بالتفصيل. غادي نحيد هذا، نحيد هذا المصباح اللي تنشتغل عليه، وغادي نتعامل بالتفصيل مع هاد المونتاج. هنا هنا البطاقة أن غادي نكبرو شوية هكا. في هاد البطاقة هادي الصغيرة اللي هي هادي، هذا هو هادي هي الأبعاد ديالها. إذا فيها عندنا ان ترياك BT 136 أو نوع آخر اللي ممكن على حسب درجة، على حسب القوة اللي باغي نتا تشغلها، سواء في الإنارة ولا بالنسبة للمحركات. عندنا هنا ان كوندونساتور، ريزيستونس، وعندنا هنا ان دياك. ثم هنا عندنا البوتونسيومتر برينسيبال، هو هذا مقاومة متغيرة، بوتونسيومتر مقاومة متغيرة هي اللي تتحكم في الإضاءة. هذا الخطوط الرئيسية باش نشوفوا شنو كيفاش تدير. إذا هنا عندنا مدخل، من هنا مدخل ديال 220 فولت هو هذا، وعندنا مخرج هو هذا. هادو لي زونطري، هاد الجوج واللي تدخل منه 220 فولت، وهاد الجوج ديال الأسلاك اللي هنايا هي هادي. هذا مخارج من 0 حتى 220 فولت. إذا شنو هو الدور ديال المونتاج؟ المونتاج يكون دائما مرتبط بواحد سلك واحد ديال 220 فولت. هنا بالسطوع، وإن كان هناك رسوم أخرى، ولكن هذا رسم واضح جدا. كاين هنا الدخول تيدخل مع AA. إذا هذا لو سيركوي، أو لو سيركوي هو لو ترياك، هو هذا فيه مدخل ديال AA ومخرج هو الA2، هو هذا مخرج ديال الA2. إذا غادي نركزو عليه شي شوية، وهذا. إذا كاين مدخل على اليمين، مخرج على اليسار. إذا هو
هذا اللي تنشوفو هو A1. من هنا تيدخل الضوء A1 هنا على اليمين، هنا المخرج في الوسط، وهذه لاكاشيت. هنا تتم عملية ديال التأثير الذي باش يعطينا ترياك النتيجة التي نرجوها. إذن هذا الاشتغال تيكون على لاكاشيت. لاكاشيت هي هاد لابين اللي هي على اليسار. إذا لاكاشيت هي هادي، غادي نركزوها، غادي نرسموها. إذن هادي جي لاكاشيت اللي هي هنا تيتم الاشتغال ديالها. إذن كاين عندها ارتباط ما بين الدخول وما بين الخروج. إذن كاين هنا لاكاشيت، شكون اللي تيأثر عليها أو تيتعامل معها مباشرة هو لو دياك هذا. بالنسبة للرسم كنوقع واحد الانقطاع على أي حال. عندنا هنا لو دياك يمشي معاه، كاين قلنا لو ترياك هو هذا، عنده A1 هي الدخول A1، مخرج هو A2 وهذا اللي في الوسط هو خارج. عندنا لاكاشيت اللي هي هادي. وبالنسبة للرسم هنا هي هادي لاكاشيت، هنا على اليسار أو في أقصى اليسار لاكاشيت. إذن كاين لاكاشيت مرتبطة مباشرة بلو دياك، ولو دياك هو هاد بحال الشكل ديال لي ريزيستونس صغير جدا. نكبرو لكم باش يبان كتار أو يكون واحد. شوف هو هذا، نحاول باش ناخدو شي صورة مزيانة. أيوا هذا لو دياك وهذا، هذا اللي باللون الأزرق البلو، وتيكون مرتبط مباشرة بلو ترياك. هو هذا لو دياك مرتبط بجوج ديال العناصر، مرتبط بلو كوندونساتور. هنا لو دياك مرتبط، هنايا عندنا 6.8 تكون مرتبط بهاد النقطة هادي عبر 6.8. هاد النقطة هي نقطة وصل ما بين لو كوندونساتور اللي هنايا، هذا سي كوندونساتور ديال 220 فولت 150 نانو فاراد. وهنا عندنا اي ريزيستونس، وهنا عندنا البوتونسيومتر برينسيبال هذا هو اللي تنشتغلو عليه. هو هذا البوتونسيومتر برينسيبال، هذا هو باش تنزيدو او تنقصو الاضاءة ولا تنزيدو السرعة ديال المحرك. ايوا هذا هو. إذن هذا هو البوتونسيومتر. وهنا على الكونكريت هو هذا. هنا تتلاحظوا بأنه مرتبط بالبطاقة. إلا حيدناه ما غادي تشعلش، ما غادي يشعلش الكهرباء نهائيا مباشرة. هنا هكا، هنا كاينين دو بوان هما تتشوفون هنا في هاد النقطة هادي. واحد مرتبط بهاد النقيطة هادي سيتين ريزيستونس على أي حال. هنا لو دياك، هنا لي ريزيستونس، هنا R1 اللي غادا عبر البوتونسيومتر ديال 500 كيلو، مرتبطة بلا سورتي، ومرتبطة بلونطري اترافير ان كوندونساتور، مرتبطة بلونطري اترافير ان كوندونساتور، مرتبطة بلا سورتي اترافير ان بوتونسيومتر دو 500 كيلو. إذن الضو تيدوز من هنا. إذن التأثير ديال لاكاشيت كل ما غيرنا في المقاومة إذن تينخفض ولا تترتفع الإنارة. هذه هي المكونات. إذا نقولو لي كاين لو ترياك هو هذا BT 136 ولا شي واحد اللي هو أقوى دياك، ريزيستونس 6.8 كيلو، R
1 كيلو ممكن نستغناو عليها. بوتونسيمتر وهذا اساسي هو ديال 500 كيلو. عندنا هذا الكوندونساتور هذا دو فلتراج فيه 47 نانو فاراد، مرتبط بلونطري تا هو، مرتبط بلونطري هنا إلا لاحظتو مرتبط بلونطري، وأنا فجي في هاد الكروازمون اونتر لو دياك إلى هاد لا ريزيستونس. شكرا. هاد المونتاج هذا عادة تيكون هاد القطع اللي تتكون خارجة هي هادي لا سورتي، هادي لونطري منين تيدخل الضو، وهاد البوتونسيومتر هكا تيكون فشي مكان في البواتي اللي تيكون باين تيكون ظاهر غير هاد الجزيء هذا ديال البوتونسيومتر، تنرفعوه تنزيدوه. إذا غادي ندير المونتاج هنايا، هذا تيتسمى ما يسمى التركيبة المخبرية، باش ملي تنكونو تنديرو التجربة، ومن بعد تنديرو في ان بواتي ولا في وسط آلة معينة. إذا ما تتكونش يبان هذا المونتاج، تنكونو دايرينه في وسط الآلة اللي غادي نشتغلو عليها، أو شي مكان اللي هو ما ظهرش، ولا في ان بواتي شي بواتي بحال دابا مثلا بحال هذا هكا. هذا ان بواتي صغير ممكن اننا نديرو فيه هاد القطعة هاد هكا. إذا هذا هو البواتي، انه كافينا هذا باش نديرو فيه ونربطوه في شي مكان. هنا تنخليو المخرج ديال الكهرباء، تنديرو هنا مدخل من هاد الجهة هادي بطريقة معينة، كاين مجموعة من الطرق باش نديرو هنا. ثم هذا يمكننا نديروه في شي جزء من الداخل كاع في هاد البواتي هذا، تنديرو له غير هاد الجزء هذا هو، تنديرو له المكان اللي غادي يبان فيه و تنشتغلو عليه. اذا هاد البواتي هادي يمكننا نديروه في هاد البواتي هذا، او هاد لاكارت نديروها في هاد البواتي. اذا الان غادي ندير لها المونتاج. اذا المونتاج هذا اللي قلنا حنا تنديروه بشكل مخبري باش نشوفو ملي تنكون تنشتغلو. مثلا درناه هنا مثلا بطاقة هادي، هاد المكونات هادي اللي شفتو هنا نديروها هنايا و غادي ترتبط. اذا هذا المخرج ديال الكهرباء، وغادي نديروه بطريقة غنديروه اترافير هنايا داير لي هذا تيتسمى الدومينو، باش نديرو التجربة هنا ونعاود نخدموها في جهة أخرى من يمين. هذا هنايا المخرج ديال الكهرباء، هنا المدخل هو هذا، إذا مرتبط بهذا. هذا المخرج ديال الكهرباء مرتبط بالأسلاك الزرقاء. هنا غادي نجيب المصباح هو هذا. إذا هذا المصباح، هو هذا. غادي نزودو بالكهرباء المصباح اشتعل. التحكم يتم من هنا، غادي نحيد هذا المصباح الآخر، التحكم يتم من هنا. يمكن لي نخدم هذا المونتاج هذا مثلا محرك كهربائي، هو اللي غادي يكون الموضوع ديالنا المرة المقبلة إن شاء الله. إذا غادي نستعملو نفس المونتاج، إذا هذا غادي نستعملو نفس المونتاج، ولكن باش نتحكمو في الحركة، حركة محرك كهربائي سواء على اليمين ولا على اليسار. إذا اللي مهم في هذه البطاقة دي أن ضعيفة التكلفة، تعطينا واحد المجموعة من النتائج اللي هي مرجوة. مثلا تنديرو ان ليمير طاميزي في صالون ولا في شي غرفة ولا شي حاجة تنضعفو. إذا تضعف النتائج ديالو، أولا تعطينا راحة للعين، تيخفض التكلفة ديال الكهرباء، خاصة أن هاد المصابيح الكهربائية انكاديسونس تيكون الاستهلاك ديالها كبير. إذا كل ما نقصنا على المينيزيتات تنقص كذلك الاستهلاك ديال الكهرباء، وبالتالي تيكون تأثر على الفاتورة. من جهة أخرى، من ناحية جمالية أو نفسية، أنه ما تيخليش داك الضوء القوي. إذا الضوء القوي تنديرو فقط في حالات قراءة ولا شي حاجة اللي تطلب إنارة، من بعد باش ترتاح العين.
شكرا على التتبع ديالكم. نتمنى أن نراكم في الفيديو، أو أن نراكم تتتبعون الفيديو المقبل اللي هو التحكم في المحركات الكهربائية، وهذا تدخل في المجال الصناعي. إذا سنحتاج بشكل كبير جدا للتحكم في المحركات، إما باش تكون سرعة كبيرة جدا، مثلا 3000 ولا 7000 دور بار مينوت، ويمكننا نخفضوها لواحد المستوى كبير عندما تدعو الضرورة إلى ذلك. شكرا وإلى اللقاء. لا تنسونا بالاشتراك.